مالك شا عندك؟ خويا تاع عساس ولا طبيب؟ شاو شيط السبيطار تاعي، كل حاجة كبيرة وصغيره تفوت عليا. انا كيما راني شايفني عساس، بصح انا طبيب كاع صوالح، انا مول السبيطار، غير ما كان لا تعي راسك. غادي خليني ندخل نشوف الطبيب. قول لي شا عندك، خليك تدخل. ها شوف شو عندي. هذه الوصفة الطبيه، ما كنت نقرا لك، نقول لك شو عندك. هذه l'ordonnance عطاني طبيب privé، قال لي دير طبيب تاع السبيطار باش يكتب لك ordonnance، دير طبيب تاع privé يقراها لك. تباني مبراكي à droite، ما عرفتش كيف نقرا هذه. ها شد، قلت لك تاع عساس ماكش طبيب. خليني ندخل، خليني. قول لي شا صرا لك، تدخل، ما تقوليش اقعد برا، تعينيش. صاي دوك نحكي لك وخليني ندخل. شوف، دقيت مع واحد ده قتلني بالهراوه، زرق لي وجهي. دقيت. ايوا شكون ربح؟ انا عرفتها باللي فرشخك بالهراوه. انت شي درت له؟ ديت عليه نظره سيئه برك. ياه نظره سيئه خير من والو. هضرت معاه قلت له صبر، الا راجل دور عندي وهضر معايا وجه لوجه، يخزر فيا كيما هكا. ان شاء الله كي تدوش يدخل لك الصابون في عينك وجيت رايح شكون شاهدتو كيما هكا. ادخل ادخل ادخل، ربي معاك، ادخل. ايه قلت لك اقعد في دارك، بغي ما كلا تجي عندنا. اقعد في دارك بقى لك 4 ايام وتموت. ما كلا تجي عندنا بعد يحصلوا فينا يقولوا لنا قتلتوه. السلام عليكم. oui خويا شخصك جيني شي قلب اللوز شوي شربات، هاي عطيني 3 قلب اللوز و4 شربات. بينا بلي جيت نشوف الطبيب. شحال ال numéro تاعك؟ ال numéro تاعي شتي وين لحقنا؟ داشرتيني بالخف، عطيني ال numéro تاعك. اصبري حتى نخمم شوية ولا marqué 07 97. اخويا ال numéro تاعك تاع la chaîne شحال؟ ماناش نلعبو لهنا. ال numéro تاع la chaîne، ها قول لي كيما هاك. تي في راك تشبي سليمان صاحبي، انا ماكش راح نعطيك ال numéro تاعي. اخويا انا يعيطوا لي الطبيب لهنا لا مش عارف. هذو السماعات تشوف فيهم راني دايرتهم وخلاص. الرقم تاعي 13522. هذه كاع في la chaîne تسمى غير توفيت باه نشوف الطبيب. روح la salle d'attente قارا فمايا دوك شوية ولا شهر جاي تفوت ان شاء الله. معليش ايامي هذو كنت كاع واحد ما فوتوش. مال اخويا شو صرا لك؟ انا كنت نحكي لك الدوخ صاحبي. انا كنت نجري في الغابة، شفت شكاره تاع دراهم، خزرت كيما كا خرج فيا سبع من الفرحه. قلت له عض عض خلينا نروح. نهش لي اليد طيرها لي، ناضت لي يد واحدة اخرى نبتت. السبع خزر فيا كيما كا بغى يعاود ينهشها لي. نقلع نجري، السبع يجري وانا نجري، انا نجري والسبع يجري. دخلنا لواحد ال bâtiment 22 étages، 10 secondes كنت في السطح. لحقت الحافة تاع السطح، السبع جبد سنانو خش عض الهواء، انا كنت صوتيت نلغى تحت، طحت واقف على كرعيه. ايام بعد حسيت بشوية سطر، كنت نجي ندير سكانر عند الطبيب نشوف شحال عندي. normalement يفوتوك في السكانر تاكد direct. نتوما كاع راكم دايرين la chaîne، معليش نفوت انا الاول، فوت كاع قبلكم. او تقدر تفوت تقدر، حنا رانا داير la chaîne كاع بنحفو، ماش راح نفوتو عند الطبيب. خويا دير تشوف la chaîne كيما انت كيما حنا مضرور. ورانا كاع مفركتين كاع مدقدقين، تالي فينا راه يكذب. السبعة عاود خسر فيا كيما هكا، قال استغرب لاني نكذب ولا. تفضل مسيو، قول لي واش راك تحس؟ نحس روحي عطاوني الفيزا كي دخلت عندك الطبيب. لا قصدي واش راك تحس بالالم، واش من مرض عندك؟ راني كي ندير كيما هاك ننظر. سهلة، ما تزيدش دير هكاك. شنو هو ثم صاي خلصك وروح فقت لي ولا اصبر نتحقق في اليوتيوب. كيف تتخلص من آلام الظهر كي دير هاك؟ تشوف في اليوتيوب سما كون تروح لك connexion، الغاشي اللي برا كاع يقيبس. دروك عصر السرعه، عصر الانترنت. انا يا ما ديرش عليا هكا تشوفني طبيب وكاع. انا شفت الورقة تاع concours في الارض، كتبت فيها اسمي، السلام عليكم، spécialiste في جراحه الامراض النفسية. نقول والله دقيقة شو نكتب لك ordonnance، دي عند طبيب واحد اخر قول له يقرا لك. خلي دوك نكتب واحد نروح شوي. اصبر ما تكتبليش، الله يحفظك. صايب ريت دوك نرقد دو الصباح نصبح مليح. سلام. اجلول هاو ما قلتليش باللي كنت تروح connexion طفرت، زعما ما نخدموش دروك فاقولنا باللي اليوتيوب فيه الحلول. هذا البرنامج برعاية إياكلين، أكثر من مجرد نظافة.